تمكن المنتخب المغربي للأقل من 17 سنة من التأهل للدور الربع النهائي لكأس العالم. وبعد أن سيطر منتخب المغرب لحوالي 70 دقيقة وصنع فرص خطيرة بالجمعة وتفنن في تضييع الفرص، فاجأ المنتخب الإيراني منافسه بهدف عكس مجريات اللعب تماماً في الدقيقة 72 عن طريق اللاعب إسماعيل غوليزاديه، ليدخل المنتخب المغربي في أزمة حقيقية مع الدقائق المتبقية بحثاً عن هدف التعادل. وفي وقت كانت المباراة تعيش دقائقها الأخيرة، نجح المنتخب المغربي في فك النحس الذي لاحقه طوال 94 دقيقة ليعادل النتيجة في الدقيقة 94 عن طريق اللاعب نسيم العزراوي الذي تابع كرة عرضية داخل منطقة الجزاء إلى الشباك. وبهذا الهدف ذهبت المواجهة إلى ركلات الترجيح من أجل حسم هوية المتأهل إلى الدور ربع النهائي، ليتفوق المنتخب المغربي فيها 4-1 بفضل الحارس طه بن غزيل الذي تصدى لركلة ترجيح.